بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه. هذا التمرين في درس الاحتمالات للسنة الثانية بكالوريا علمي. يحتوي صندوق على 4 كرات تحمل العدد A و5 كرات تحمل العدد A-1 حيث A من R. نحسب تآنيا وعشوائيا أو نسحب تآنيا وعشوائيا 3 كرات من الصندوق. أولا، احسب احتمالات الأحداث التالية: A. سحب 3 كرات تحمل نفس العدد. B. سحب كرتين بالضبط تحمل نفس العدد. ثانيا، ليكن X المتغير العشوائي الذي يربط كل سحبة بمجموع الأعداد المسجلة على الكرات المسحوبة. A. حدد القيم التي يأخذها المتغير العشوائي X. B. حدد قانون احتمال X. C. احسب الأمل الرياضي بدلالة A وحدد A من أجل X يساوي 0. أول سؤال: سحب 3 كرات تحمل نفس العدد. إذن باش نحسب احتمال سحب 3 كرات تحمل نفس العدد عندنا حالتين: إما 3 كرات تحمل العدد A أو 3 كرات تحمل كلها العدد A-1. إذن حساب B لA. B لA يساوي C 3 من 4 زائد C 3 من 5 على C 3 من 9. هنا استعملنا C 3 من 4 لأننا نسحب تآنيا وعشوائيا. إذا هنا ما كاينش ترتيب، تآنيا ما عندناش ترتيب. سحب 3 كرات من 4، هذا احتمال أو إمكانية ديال سحب 3 كرات من 4 كرات التي تحمل A. ثم هنا 3 كرات من 5 كرات التي تحمل A-1. إذا تساوي عندنا C 3 من 4 هي اللي كتعطينا 4 زائد C 3 من 5 اللي كتعطينا 10 على C 3 من 9 كتعطينا 84. النتيجة هي 14 على 84 اللي كتعطينا 1 على 6. سؤال B: حساب P de B أي سحب كرتين بالضبط تحمل نفس العدد. إذن هنا كرتين بالضبط تحمل نفس العدد يعني إما كرتين تحمل العدد A وكرة تحمل العدد A-1 أو كرتين تحمل A-1 والكرة الثالثة تحمل العدد A. إذن P de B يساوي C 2 من 4 يعني 2 من 4 التي تحمل الرقم A مضروبة في C 1 من 5 أي أن الكرة تحمل A-1 زائد C 2 من 5 أي كرة تحمل A-1 في C 1 من 4 الكرة التي تحمل A على C 3 من 9. هنا كتساوي لنا إذن C 2 من 4 اللي هي 6 مضروبة في C 1 من 5 اللي هي 5 زائد C 2 من 5 اللي هي 10 في C 1 من 4 اللي هي 4 على C 3 من 9 اللي هي 34.
80. إذا كتعطينا هي 30 زائد 40 على 84، والنتيجة هي 70 على 84 اللي كتعطينا 5 على 6. هذا بالنسبة للسؤال الأول. بالنسبة للسؤال الثاني، ثانيا السؤال أ: حدد القيم التي يأخذها المتغير العشوائي x. هنا القيم التي يأخذها المتغير العشوائي x هي إما غادي تكون القيم بثلاثها a زائد a زائد a، أو a زائد a زائد a ناقص واحد، أو عندنا a زائد a ناقص واحد زائد a ناقص واحد، أو عندنا a ناقص واحد زائد a ناقص واحد زائد a ناقص واحد. إذن هذه هي القيم التي يأخذها المتغير العشوائي x. إذا جمعناهم أي كتعطينا 3a، أو هنا 3a ناقص واحد، أو 3a ناقص 2، أو 3a ناقص 3. إذن هذه هي القيم اللي كياخدها x. السؤال الثاني، سؤال B: اعطي قانون احتمال x. قانون احتمال x هو هنا سؤال B. لا غادي نحطوه في الجدول التالي. نحطوه بهذا الشكل. من القيم اللي كياخد بعض القيم ك p de x est égal k. عندنا هنا 3a، 3a ناقص واحد، 3a زائد ناقص 2، و 3a ناقص 3. إذن بالنسبة ل b x يساوي 3a، هو c 3 من 4 على c 3 من 9 اللي كيعطينا 4 على 4 و80 اللي كيساوي لنا 2 على 42. 2 على 42. b x يساوي 3a ناقص واحد كيساوي لنا هو c 2 من 4 في c 1 من 5 على c 3 من 9 كيعطينا 30 على 84 اللي هي 15 على 42، حيث c 2 من 4 هو 6، والc 1 من 5 هو 5، والc 3 من 9 هو 84. إذن هنا 15 على 42. نحسبو بي ل x يساوي 3a ناقص 2 اللي هو c 1 من 4 في c 2 من 5 على c 3 من 9. إذن اللي هو 4 مضروبة في 10 اللي هي 40 على 4
وثمانون، اللي كتعطينا هي 20 على 42. درنا 20 على 42. بقالنا ب إكس يساوي 3A ناقص 3 اللي هو سي 3 من 5 على سي 3 من 9. إذا اللي هو 10 على 84، اللي كيعطينا هو 5 على 42، وكنحطوها 5 على 42. إذا هذا الجدول هو اللي كيلخص لنا قانون احتمال إكس. السؤال الآخر سي، حساب الأمل الرياضي E de X. من هنا E ل X يساوي 3A مضروبة في 2 على 42 زائد 3A ناقص 1 مضروبة في 15 على 42 زائد 3A ناقص 2 مضروبة في 20 على 42 زائد 3A ناقص 3 مضروبة في 5 على 42. هذه اللي كتعطينا 6A زائد 15A ناقص 15 زائد 60A ناقص 40 زائد 15A ناقص 15 على 42. إذا كتساوي لنا 9A ناقص 5 على 3. إذا هذا هو E لإكس. دابا بقى لنا تحديد A لكي يكون E لإكس يساوي 0. إذا E لإكس يساوي 0 يكافئ 9A ناقص 5 على 3 يساوي 0. إذا 9A ناقص 5 يساوي 0، أي A يساوي 5 على 9. هي النتيجة النهائية. انتهى التمرين، والسلام عليكم ورحمة الله.